خالي. هاي شنو؟ خالة اشتري رحمة الله على والديك. سيف، سيف. سيف اقعد يا معود. خير. اقعد شوف. شو اشوف؟ عمو اشتري كلينس، اريد اشتري لفه جوعانة. البارحة اشتريت باكيت وخليتها بالسيارة عمو، اشكرك. هاي شنو؟ يما هاي شنو؟ هاي منو هاي؟ ما ادري، فتحت عيني لقيتها قبالي. اخاف بيتنا واحنا فاقدين الذاكرة. بيتنا ما عندنا بنات. انت منو عمو؟ على باب الله. وش طببك هنا؟ عمو التقاطعات كلها مليانة، هذا اللي يبيع شاي وهذا اللي يبيع كلينس وهذا اللي يمسح الجام، فما بقى مكان يلمنا، فشو نسوي؟ قلنا خلينا نطب على البيوت. ها حبيبتي انت اهلك وين؟ منو اهلك؟ ابويا ميت وامي مريضه وبس انا واختي نشتغل. لا حول الله. زين عمو اختك وين؟ عمو اشتري سمسميه. يما بسم الله الرحمن الرحيم.